انت مش مزعلك بعدهم ولا غيابهم ولا قراراتهم اللي بتجرح ولا تصرفاتهم اللي بتهدم وتهد وتوجع. اللي مزعلك هو عمرك وأيامك اللي راحت على أشخاص ما فهموش حبك ليهم صح. انت اللي مزعلك طيبتك وجدعنتك اللي استغلوها وداسوا عليك أكتر. انت اللي مزعلك تربيتك النضيفة ومعدنك اللي بتعتبرهم سبب في أزمتك معاهم. اللي مزعلك ثقتك اللي ما طلعتش في محلها، العشم اللي تعشمته على الفاضي، توقعك انك تتحب زي ما حبيت بقلبك وروحك. اللي مزعلك عمرك اللي راح، الجهد والسهر والتعب والصبر والمحايلات والتنازلات اللي اتنازلتها علشان ترضي ناس ما تستاهلش. اللي مزعلك الكرم الكبير وعطائك اللي اتقابل بالخسة والقسوة والنكران. انت زعلان من حد معين ولا مجموعة بني آدمين؟ ولا زعلان انك ما تقدرتش؟ ولا زعلان على نفسك لانك اتفهمت غلط؟ مهما كان زعلك مش هيكون اكبر من زعلهم عليك، لانهم خسروا انسان مش هيعرفوا يعوضوه تاني. قيمتك عند اللي قدامك بتتحدد من المدة اللي بيسيبك زعلانة فيها، يا اما يسيبك لحزنك يا اما يجري عليكي. انا مريت بتجربة علمتني المعنى ده. كنت زعلانة ومش محتاجة اعتذار كبير ولا تبرير، كنت محتاجة احساس بسيط ان زعلي فارق. لو قيمتك كبيرة عند الشخص ده هيعمل اي حاجة الا انه يسيبك لحزنك وزعلك، لانه مش هيعرف ياكل ولا يشرب ولا حتى يتنفس طول ما هو عارف ان في حتة من روحه زعلانة. فمستحيل تهوني عليه او يسيبك زعلانة. علشان كده يؤسفني اقول ان كل اللي سابونا لحزننا وزعلنا بالايام والشهور والسنين عمرهم ما حبونا ولا كان لينا اي قيمة عندهم من الاساس. الحل مش في العتاب الكتير ولا في انك تشرحي وجعك 1000 مرة. الحل انك تفهمي وتبطلي تستني من اللي ما بيحسش. خليكي مع اللي زعلك يوجعه واللي حزنك يقلقه واللي ما يقدرش يشوفك متألمة ويمشي. غير كده سيبيه يمشي بهدوء، لان اللي سابك لحزنك اختار نفسه، وانت من حقك تختاري نفسك بعده.